دائما نتواصل معكم عبر برنامج صباح الخير، وتحديدا بيوم الأربعاء بنحب دائما نقدم هي التوليفة الجميلة من كل محافظات سوريا، وأكيد دائما البداية بتكون من دمشق. ومثل ما يمكن شايفين اليوم زميلتنا عبير هدتنا.